بسم الله الرحمن الرحيم. كل يوم ننطلق لقضاء حوائجنا. نوع الفعل ننطلق هل هو لازم ولا متعدي المفعول واحد ولا متعدي المفعولين ولا متعدي لثلاثة مفاعيل؟ طبعا تلاحظ ان الفعل ننطلق جاء بعديه لقضاء جار ومجرور، فهو كده بيسهل لك الموضوع. إذا الفعل اكتفى بالفاعل اللي هو الفاعل ضمير مستتر تقديره نحن، ولم يعني ما عادش مفعول به ولا حاجة، يبقى ناخد ان هو فعل لازم. من زرع حصد الفعلان على الترتيب، لازم متعدي لازم لازم متعدي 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 لازم. من زرع حصد. طبعا هنا انت بقى بتحاول تشوف الفعل زرع، هل تجيبه في مثال وتحاول تجيب له مفعول به، نفع تجي له مفعول به يبقى ده متعدي، ما نفعش يبقى لازم. نقول مثلا زرع الفلاح الارض. ماذا زرع الفلاح؟ فزرع الارض، طبعا مفعول به اجابه سؤال ماذا. إذا نفهم من كده طالما عرفت إن أنت الفعل تجيب له مفعول به يبقى زرع فعل متعدي. طب حصد، نقول حصد الفلاح الزرع. ماذا حصد الفلاح؟ الزرع، يبقى متعدي، يبقى نختار رقم ج متعدي متعدي، رغم إن الفعلين ما لهمش مفعول به في الجملة، لكن طالما أنت لما بتحاول تجيب لها مفعول به اللي هو إجابة سؤال ماذا عرفت يبقى ده متعدي متعدي. انكسر الزجاج متناثرا، ما تحته خط منصوب لأنه مفعول به مفعول لأجله حال مفعول مطلق. انكسر الزجاج متناثرا، نشوف هل ينفع مفعول به كلمة متناثرا ولا لا. نقول ماذا انكسر الزجاج، لا دي مش إجابة ماذا، يبقى متناثرا مش مفعول به. طب الحال بيكون إجابة سؤال كيف؟ كيف انكسر الزجاج متناثرا، إذا المتناثرا حال منصوبة بالفتحة. رقم 4 الأفعال الآتية لازمة ما عدا انتهى افترق اخترق اشترك. الأفعال الآتية لازمة يعني في 3 أفعال لازمة وفعل واحد هو اللي مش لازم. طبعا انت بتمسك بقى كل فعل وتحاول تجيب له مفعول به وتشوف. لو مثلا شفنا الفعل الأخير اللي هو دال، أقول اشترك الطالب. اشترك الطالب كمل كده، هتقول اشترك الطالب في الامتحان كده، في الامتحان مثلا او في الرحله جار ومجرور. لا، اشترك الطالب اشترك الطالب اشتراك هتبقى مفعول مطلق. اشترك الطالب سعيدا او يعني هتبقى حل. اذا اشترك دي يا ولاد فعل لازم لا يحتاج لمفعول به. طيب يبقى دي اشترك فعل لازم. طيب اخترق، نقول مثلا اخترق الصاروخ الفضاء. اخترق الصاروخ الفضاء. ماذا اخترق الصاروخ الفضاء؟ يبقى هنا اخترق هو ده اللي متعدي، يبقى خلاص عرفنا فين الفعل المتعدي. يبقى انتهى وافترق دول لازم برضو، يبقى عندي الفعل المتعدي هو اخترق. جمعت الطلاب فاجتمعت بهم. نوع الفعلين على الترتيب لازم لازم متعدي متعدي، انت بعرف الاختيارات، انت تمسك كده جمعت الطلاب. جمع فعل ماضي والتاء الفاعل. ماذا جمعت؟ جمعت الطلاب، يبقى الطلاب مفعول به، اذا ده فعل جمع فعل متعدي. فاجتمعت بهم، اجتمع فعل ماض والتاء الفاعل وبهم جار ومجرور، اذا ده لازم، يبقى ناخد متعدي لازم اللي هي رقم د. اعجبني الطالب المتفوق، المفعول به فين هنا؟ الطالب ولا المتفوق ولا محذوف ولا ياء المتكلم؟ نختار ايه؟ طبعا انت لازم تحفظ، دي حاجه محتاجه ان انت تحفظها، ان اي فعل اتصل به ياء المتكلم، اي فعل يتصل بياء المتكلم تبقى ياء المتكلم دي مفعول به، واحنا مريحين دماغنا. فالفعل اعجب اتصل به ياء المتكلم، فياء المتكلم دي هي اللي مفعول به. تمام كده. طب والطالب نعرفها ايه؟ مين اللي اعجبني؟ مين؟ الطالب. الطالب فاعل. طب والمتفوق هنعرفها ايه؟ نعت. ما صفة الطالب؟ ان هو متفوق، والاسمين معرفتين زي بعضه. يبقى عندنا هنا لا، المفعول به هو ياء المتكلم رقم د. منح المعلم التلميذ جائزة ففرح وجد وتفوق. الفعل المتعدي هنا، المتعدي يعني يحتاج مفعول به. منح ولا فرح ولا جد ولا تفوق؟ نمسك الاول الفعل منح. منح المعلم، منح فعل ماضي، المعلم فاعل. منح المعلم ماذا؟ التلميذ مفعول به اول، وجائزة مفعول به تاني. وهناخد بقى بعد كده ان دي افعال بتتعدى المفعولين، فانت بتحفظ الافعال المتعدية المفعولين بمجرد ما بتشوفها بتعرفها. يبقى عندنا منح. رقم 8 تحطم خط بارليف وانتصر
انتصر المصريون. الفعلان على الترتيب. هنا الفعل تحطم، هل في مفعول به قدامك في الجملة؟ لا، هنا ما فيش مفعول به يا ولاد، وتحطم ده فعل لازم. طب وانتصر المصريون، انتصر فعل ماضي، المصريون فاعل برضو ملهاش مفعول به، يبقى عندنا الفعل تحطم وانتصر لازم رقم ج. رقم 9، أخرجت المهملة عند تحويل الفعل المتعدي إلى لازم يصبح. تخرج، خرج، خرجت، أخرجنا. طبعا احنا عارفين أنا لو عندي فعل لازم وعايزة بحوله المتعدي بخليه يبدأ بهمزة، زي أخرج هنا بقى فعل متعدي لأنه بدأ بالهمزة. أو برضو أنا ممكن أضعف الحرف التاني وأقول خرج. طيب يبقى أنا دلوقتي عشان أرجع الفعل أخرج فعل لازم أحذف الهمزة. أحذف الهمزة وأقول إيه بقى؟ خرج المهمل. خرج المهمل وياخد رقم ب. وشكرا لكم، وأي أسئلة اكتبوا لنا لو عندكم أي أسئلة صعبة، وربنا يوفقكم يا سنة أولى. مع السلامة.